سون تيرزنا الساقي غار تغيوانت باتياني تغيوانت إديف كان تصنير جازن جارسنا دنفدار أموسناو مولد معمري ومثو غال تجميلت غاف تغزي ان 3 وسان أكون جا دواليم تيغوناتيناكي سين أدنوغال تنمرتنو ترصفض ندلو بيدن أني مزورة ولا يغرط فغدو ذي وين نسعى المعنى الذيوغ الذي حلو فوذ ذا السلمي ويجرود ذي تغني في ذي مزرة أين غدي جد المولود جني بندم رعد وسمة حلفه مثل مقوى الأعماري ذا المولود وين كيتشون ماشي ذا يلاش أي لك ذوزع كيتسو ونقولو ذا لاصلي سيوفاك ذا جروج ورنفنو فالليل غاسك ولا شيك ولا شيك نبدا في الليل يطيج نتمزغ إذا هنيك ذي الزيريس إذ تتغنير ماش قوقلا ذيك سكواسن نوضع تمزغ سيريف مريغ القرون ذي سماون يليون أذي يغيليف عشان يسوان سي ذمن ينوم أوجوجو للحيف وين يدن غاف تيذا تصوضن ستيري سيقران أسوريف وصلوا كيف وذو عكاس ثوريت أكن أثتواتو كفنا تزكاس يقاس سماس ناس يلا غرو نوان وين لنا ذا حراز يسهل ميسه قالوسو غاس تخرب أتنفرز ما شاهو طلم شاهو ما شاهو طلم شاهو أثروان حذر الثاثوث وحذيق مرنت ذم الزو يتحبر إثن الجاروث صدفة ذوقريس يتصرزو يقس نزل إثفسوث يزرع غير دبو أسفرو أسما كن فعرقت الساروث أسما كن فعرقت الساروث ما تشيدنيك أكيد يدرن ذا ولو مثلي يظل الساس ما تشيدنيك أكيد يدرن ذي مروش ورحب سنة حبس ما تشيدنيك أكيد يدرن ذي ذي سنيكي يلسى القماس غاز ديال السيو أكيد يدرن ذي كشي ديال سيرزان تيلاس دا المولود تنميرين ربي فلاش أذريديس فلاس ندعى تنميرتي مثل داكي دي تساعد المند نسمي كثياكي نسترحم غاف أرجاز دووال دا المولودة في معمر ساكي غا حريش نقدلس يبدو غار ثاقرا بواهيلينس يختارت كنا تيكفو داكيا نبدات سن 25 ذي افريل يمي تزرام داكني بولا فو ربي لا نوي دو 25 au 26 donc on a voulu marquer l'événement la date داكيا puis donc نكفات الساقي داكيا تسنيم راه مليح مليح تا غيوان ثلاثيانيا ياك ويديك قشن مادي مدبران مادي عقالن مادي مزداغ مادي ويد ديوسان سطاقة دي مسناون دي نازوران دي دونك دي مدوكال شادني نيا ساقيا في دا المولود يلا سكواس نتسميلي لي داكيا دي الساغ دا الفرح دا القرح دي غان يمي ذوين يدي نجر نفريد نقدس الجزائرية نتهمي دا المولود ذوين يحمل مليح ثمورتيس يمي يقدش غاف ثمورتيس يقدش غاف تهمينس دا المولود ذوين دي نجران ديغان افريد نتوثلايت نتيمات توثلايت نتمازيغ إدلس امازيغ le fondement, un des fondements de l'identité algérienne. ذوين غادي يصاوب هناك سيتي ماويت يرات سيتي ماويت غير فيرا دواكيا نجاني جلسنا مازالي ثرثورة مازال تفليتنا ثرثورة دا المولود عندي فكان راني إثمورت الجزائر ديال الوقتنين في انتهراولا ذيني فازت ذيني لقى أزرن الجناس يسولا تسكيلا انتمورتنا غير الفراني يسولا إذا لسنا غير الفرانية وكيا ساقي داس فوقل خاطر لوفغينس أوست متسافرة دا المولود أويت متسافرة دي غنتجملت ياكو يرقازن السلاوين كيف كان تودر تنسن غاف الجزائر غاف يدل السينس غاف مزروينس غاف تجديد غاف ناصليد وثاني ميرت غاني ميلاني وردانا ساقي غيمي ذينين حوايج قراختي ديال في كلت لا ترانسميسيون انترجينيراسيونيل ساقي كاني لا قنظفر
اما دي لك ولا ما دي القديشه ديال السنه ما دك وخام ما وين سينرا ازال سنتيري ديوسا il peut pas se construire lui-même la personnalité déjà ou dima غادي لي نقص ديكس il peut pas construire l'avenir notamment l'avenir de tout un pays donc ان شاء الله راشاكيا بوساكيا ازن دي قيم دكولا اما نكوني كميدن تتاس يالا سكواس يمكارد غفايا يالا سكواس خاصك ديال المولود دو لوفر ديال المولود معنا يالا سكواس سميارد غفايا سواشو سموسني يالا سكواس الا شو دي تسنرنين دواكا يتفرحن سوحريش نجلس من الولايه غنتزيوزو لاني نتمنى خاطر ديال المولود فلسني يقدرش نتا يقدرش غا في يموتن غا في اين دجال وذي يموتن ايوا كيني غتقي من البدا دونك نكوني غاكا يمكن لا نغ تسوثايا كاع اراديس دون الا قد تقدرش لي غا في اين دجال ديال المولود ايوا كيني غيقي من البدا تنمر افريديس فلاس مدا تنمرثنون زول مرة فلاون تدرت بومهني دونك الساكين اقلع من الولد كنت في 32 غاف ثمثنت ندا المولود الساكي كان غادي 32 سكواسن سكي دا المولود يقبض صازكا نكوني غادي صحارى الحال هو كني غنج يونوا سما الساكين غادي يروح كان هكا خاطر ما الا نستهزن كوني فيكس ولا شويه طهلان ديكس دونك نكوني بياض الحال الوجه في لانغ لكن دا المولود الا قنفد غورس غاس ولا ما غادي نسمي كفاي يا نسكواس هادني باللي غاثاني لا دا المولود ثاني داش يخدم نوض الحاجه يستفرحنا طاس قلا غنخدم نكوني دوار شي مشطوحون دي غربازن يمنزا تروحون تسهقيت تيلين ديال نغدي القديش ذوذني يدي تاكن الولحانسن اما ذني اما ذي سلمد نسن لاني نصفراحن خاطر ما الا في الزيض هكا يوث تكفي لهان اما الزيض يوث تكفي لهان تقول لا بقشيشه مشطوح اش بيض ربي تينا غير الفايده وزكا ان يكون دياز دكواليس وين يزان في كفي تاع كوز في وين يزان توذ وين يزان تزمورث وين يزان تكفي لهان تاع كوز السنكر دونك نكوني في كفي وين الهان ان شاء الله اثنت في الزون تقول لا نبرا شي مشطوحن كاكي كان نزمر نكمل في قداش نبدا المولود ايوا كنت ثلاث نغات تكر ثلاث نغات تجوجي لنشتاقي كان ياك يغدي بو الحاله نخدم ثوره ثما زيق تسنى تجوجو الا تسف شويه امكانيس في ثمورث الجزائر ان شاء الله غادي نسوضوا اللي بغينا الناس ان شاء الله ادي لي في مازيغ في ثمورثيس في ثمورث الجزائر في ثمازغا سومثا سمكانيس يسيلاق الزلف الاول الزلف الا كنت باقي كاثياني تجملت إدى المولود 32 انيفرسير دو لا ديسباراسيون دو مولود معمري دا المولود ماشي انا نتمسليها في الناس دا المولود ما الا غنسكواس هاد نتمسلي في الناس ونكفو يرا خاطر ماشي كنحاشا في المزيغ دا المولود كنقانص فرانسيس سي ملتي ديمونسيونال إلا توشي ا بليزيور دومين فمازيغ لي سيونس هيومان اي سون سوسيال هاد نوع فاش تاكا هاد نزوار قبيس في مازيغ دا المولود ميقلا مزي ديجا ميقلا مزي يخدمها في مازيغ ديجا الاج دو 11 يروح مع المروك رامس اغراضينا السنه يغا يدار كاع الجزائر الليسي بيجو اكتويلمون قرنا سمير عبد القادر سينا الى يو سون باك يروح الليسي لوي لو غران اغراضينا سينا يبود لو باك دي ليسي لوي لو غران يكشم على سوربون يجيك بريباري هنا لا لتر فرونسيز ياكل لا فيلوزوفي وسينا يروح دا المديه يصغر في المديه اون 47 بيت يصغر في بناكنون سينا الزرم دا المولود يخدموا ينتسان يجوهد يخدم الطراز يخدم الكران انت كترون لي رابور الونو البسودونيم بواكواز ويخدم اللي سميت مولود معمر خاطر يخدم سميت مولود معمرين اثقل فن يخدم سميت بواكواز صافي دير ان بسودونيم
يخدم ان بسودونيم بوكوز اتفاقاش فرنسا اسمي اتفاق فرنسا رحنا لغورس لي بارا دو ماسو نتسيف هادي حيدي جاروي على المروك ما يفوفرش وسخ من خميس اتصل شويه الصرغن يتسواتني يورا اون بياس تياترال صافي ما كاينش صرغن اتصل ندوز انا كل صرغن كو خامير كلها بثدا لا بياس تياترال كاع اروي على المروك سيني كشمد دون 62 غاسو لما يخدم الكرا يخدم طراد ماشي وين يتقلب في لو ستاتيو دو ماكيزا ولي يقلب هذه سون يكواد قمجو هذا يخدم الكرا يخدم ميتي كراج ربي ماشي وين يتقلب في هذه يخدم هذه يقلب الكرا قمجو هذا لكن نخدم وياه سي 62 دائما انت تمازيغ في لاكوليس وقلت مسلي غير شويه قلت مسلي كان ثلاثيس سي 62 يتصارى لكن امشي كنا اي صغار تمازيغ كوميم يفاد سي 65 اي 173 الصغار تمازيغ وفناز دا لي باطو دون ليرو مريم باش يمشي يخدم غير ساكن كسناس تمازيغ في تسداويت الجزائر كوميم يسكشميت دا ليتنولوجي خاطر دا المولود لكن دنا ما تشحالش كتمازيغ يخدم الانثروبولوجي يخدم ليتنولوجي يخدم سوسيولوجي يخدم ليتنوغرافي دايور il était ancien directeur du CRAB d'Alger centre de recherche en anthropologie préhistorique ethnographique d'Alger il était directeur alors يشم تمازيغ ديال ليتنولوجيا ما ريان امبيش او ثاني ميكس تمازيغ لكن احبوا يا مقران يكوماسا تسكواسني مسكني دار المولود تمازيغ اون 76 يسوف بريسي دو غرامير بربري كنت جارون في تمازيغ ثاني كوماسا استفنو كنت سبوين و 1980 يسوف بويم كابيل اونسيان وزران بويم كابيل اونسيان اسميتي دارفون هذه خدمه سراي افلي بويم كابيل اونسيان يسفر يقبرن القبايل وكل سنه يخدم مساري يزوزو وثاني السبعه افريل مانو الهاري واري وكان صافي يمسليني لقن هاد نساف ديال المولود تيلمون لومي تيمونس لومي بلوريال اش هادي من الفلاس هاد نساف لا ليتيراتور يصوضيت لونيفرساليتي الانترناسيونال اسمو غوريت خاطر الساقي ثورا ماد نساف لي كرون زيكريفان ديال المولود اون سيت افيك دي ليتر ماجيسكول هذا يخزروا الشيطان وي دي بلو كرون زيكريفان دو لا بلانيت هذه لي ذي ثري مقرن يرسن هذا نوغال التمازيغ لا دار شي مشطاح نزرع غاش قاعد في لنا تورساكي نوغال دي مغارن نوال عندنا نبو كراس الوي نتا اما مريد نتا اين مره ينوثاد نتا كي جي cette chance cette opportunité زعما كاسميها سالفاتريس ملاله هذاك ويس السنخ خوينا راه ودي سنا خاطر ثورا لا جوني ساكن مزيف نصدق ساكن يروح اش لا رونكونطري 3 و 4 فوا مي جامي تسوق سمين ملاله هكا كي 1 نوفمبر كاع لي مولا هاد لا ودي شفان داك حسنات يشفي لا داك شريف حسني لا كاع لي مولا السنين بوين جو كرو سيتي ليفينمون لو ديرنيير ايفينمون خدم دينا اوفيسيال يعني لي زوتوريتي دونك شكا عندها مينيستر دي زونسيان مجاهدين وقال يوسف علاوي لا بدو محسن لا واسني مش بدو علاوي جو مرابيل دابا نكون كما كان نتذكر دا المولود نتذكر غوروس كان مزيت خاطر ما تقيم ذاك ودس وتسمسلاي راه كونت اوني افيك لي اون ايكوت اون ايكوت غاش في غوالاكين جو ما تسوق انا كان في كان سي لور ديرنيير ايفينمون جامال تو غوالاكين يزران واش هادي الحو يوالا لا سيتوياسيون كاد بحال الجزائر ثورا ما نوحى للتياتر دا المولود ما نوحى ثاني قاعدين فيار انا ريبوندي بو كذا قاعد يقرنا كان نكون يتسود دار ناض القبائل ناض الدشران اول ثني طيد ومشى من ياخذ هناك ذوي كذي ثورا تسود دار تي مشطح يدي كان يرقزن ولد مسوغال ما بلي كروند انكيتود c'est comment les remplacer. On ne peut pas les remplacer, mais comment s'en approcher? Comment? Est-ce qu'il a la capacité intellectuelle? Il a قد رجل il a قد يسوس بيدك السالين لو نيفو كنت ساليوا سالين تويا خاطر ثانيين ما دنا درا ثانيين الى دار المولود الى يثير الى عركون لاني مقرن ثانيين ليكزومبل انا عمر بيه الكل هذا ليكزومبل ثورا ولكن وزمي غير غادي تسوق حاجه غمور كي نمي ان كاماراد من حدا كني ونفرق راه البيد سمين يروح تجمعات
يجمع ربي ذي روح دونك هذا لا فامي ينس اما ذا ثيني وكل يوم نسانسار كوندوليونس ذنمرت هتكون صحة عني بول لونوراكين جاما نتسون الكازن امقرانو الى قرات نتسون اي مزيان دار مولود وكيل دار مولود وكوا تتسون ذنمرت. نكذبوا على معمر نمشارك الزوارة نثيان يسين أم تعمل كيني في سنة ثلاوين سن غورنو ثلاث سنة غورسن في ثلاثة غرغورس في صروا سبيك لا ديريكتور دو كراب يمكن قلنا سكرتير جينيرال دو كراب أنت أربعة مثال إذا يزلوكي كذبوا مامري مولود مامري ديال وقتنا خدمة لوينا ليكول ناسيونال دادمينستراسيون لوينا شي حفظة كرهها لادمينستراسيون او ميم طون ديال وقتنا لا ميم اني كسكوسني 1970 جافي اون ليسونس سوسيولوجي اي تمليا فور خدمة لا بوتيت اسيستون لا فاكولتي ولا لو بوست دو سو-بريفي اللي كان من الدغري قلنا ذي الوقت مينيس دو لانتيريور اللي وزير الشغل الداخل يبوس ديال المولود انك والي انا حكمن في اللي هذا اللي الديريكتور دو كراب انك اذا حكم يحكمن في اللي لخاطر اكنو سمينا لا اكنو تسالو غالا سي بور مو بلونجي دون دي تاش ادمينستراتيف. Il y a un secrétaire général pour me donner du temps libre pour écrire. Non, c'était le mot, ça ne m'intéresse pas, j'ai appris à détester l'administration. Il y a non, ça te prendra 1 heure de temps par jour. Non, c'est rien de قيمن. Il y a tu fais ta propre recherche. Ma recherche sur l'habitat traditionnel et les structures familiales en Kabylie. Sinon, نكدا المولود نخدم نروح مع القرارة مع التمغاسات مع التاسيلي يسد نخدم غدا دي ثمورتي الشاويين دي تدرت بوزينة دي لا كومين بوزينة إلا تايتسيو ولكن يلا تايتسيس نزوك التزبرثنا لكني نخدم اش نخدم انا في تيموزغا اكزوال نفكا ثوذرثنا لكني اتيذير تيموزغا هذا اللي داغ الشركين كنا ديال المولود اقلا نغايد وسمر فاين سوسفرو ويسين اقلا تما ونص كان دا المولود وكذا سفرو ويسين سما غاس دا المولود اموسناو خاطر دا المولود دا موسناو كتصطاو ساوي الفازا مسنا ثياني ايضر نسملل ادى المولود معامري اوين غافي تزل ووال يرقازني عمذن في رزي ذي صغي دران ذي سوي ثموسني جانت ذا الاتكال فنجرد دبريد اثناوين ثلوك اورثلي اصلح رمي يوقن الحلال الفازا مسن جرجر ايضر نصنا الحرمه ادى المولود نث مامر اوين غاف تزل ثسنا يرقازني سبنا الأعمار ذي صغ إزديان الصبار ذا بريديك دان مرة فيض دقرو أثناء مار سنخر ذا القدر وذيك نصيوض الرحمة البز أميسن الجزائر أيضا نصن التجديف اسمي كي الفذان يدار في نجرضاس ثسنت السيف وذين يغبى اللافا أفن زيغ يخسر ذقوليك إيساغ إنجريث سيف يمات أكيد يظفر السوذر يتوصل أفوسيك يورث إوزن الفاز أميس نتمازغا أيا برنوس نيي مزيغان في راك ذي مطيرغا نوي ذاك يتوض المال أمزوريد الزمان يدا غاف يرقزن في بنان يشفى يا اليون أندا إسيان إسم دا المولود اسميه يضبان دا المولود اسميه يضبان سدهف ذا الفطان ذا تقليف يوغرثن ذا تقليف يوغرثن ذا تقليف يوغرثن تنمثل يرلهضر صفض الذنوبي دناني مسورة والعيغر فغدو ذي وينور نسعى المعنى يرلهضر صفض الذنوبي دناني مسورة والعيغر فغدو ذي وينور نسعى المعنى الذيوغ الذي حلو فوذ
دا السلمي وجرود ذي تغني في ذي موسغة أيني غدي جد المولود جني بندم رعد وسمة حلفه مثل مقوى العمري والعمري قيد وريد العمري العمري والعمري قيد وريد العمري العمري والعمري ذي ذوران عيد العمري